المزمور 36 لإمام المغنيين لعبد الرب داود. نأمة معصية الشرير في داخل قلبي، أن ليس خوف الله أمام عينيه، لأنه ملق نفسه لنفسه من جهة وجدان اسمه وبغضه. كلام فمه اسم وغش، كف عن التعقل عن عمل الخير، يتفكر بالاسم على مضجعه، يقف في طريق غير صالح، لا يرفض الشر. يا رب في السماوات رحمتك، أمانتك إلى الغمام، عدلك مثل جبال الله، وأحكامك لجة عظيمة، الناس والبهائم تخلص. يا رب ما أكرم رحمتك يا الله، فبنو البشر في ظل جناحيك يحتمون، يروون من دسم بيتك ومن نهر نعمك تسقيهم، لأن عندك ينبوع الحياة، بنورك نرى نورا. أدم رحمتك للذين يعرفونك، وعدلك للمستقيم القلب، لا تأتني رجل الكبرياء ويد الأشرار، لا تزحزحني. هناك سقط فاعل الاسم، دحروا فلم يستطيعوا القيام.